السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم في تحليلنا لمباراة الأمس ضمن بطولة كأس الأردن دور 16 بين نادي الفيصلي ونادي الرمثة. هاي المباراة اللي انتهت بفوز نادي الفيصلي بهدف مقابل لا شيء. أهمية المباراة تكمن للفيصلي برغبة في الفوز على اعتبار أنها فرصة للتعويض، وخصوصا أنه ابتعد عن الصدارة في بطولة الدوري بفارق 6 نقاط عن غريمه نادي الوحدات. وبالتالي المدير الفني القديم الجديد محمد عقيل وضع التشكيلة التي رآها مناسبة من وجهة نظره مواجهة الرمثة. فيما دخل الرمثة وهو يحتل المركز الثالث وبفارق نقطتين عن نادي الوحدات المتصدر، حيث كان يهدف إلى استغلال الحالة النفسية وتعثر الفيصلي في المرحلة السابقة وتدني الحالة النفسية للاعبين، حيث كان يهدف إلى مواصلة الانتصارات رغم التراجع الكبير في مستواه، وخصوصا فوزه الصعب على نادي الجليل بهدف نظيف، ومن قبل فوزه على نادي اليرموك ضمن نفس مسابقة كأس الأردن بفارق الركلات الترجيحية. لو بدنا نحكي عن نجوم المباراة راح نحكي أول شيء عن الحارس مالك شلبية. هذا الحارس اللي تصدى للعديد من الأهداف المحققة لنادي الفيصلي، وكان فعلا نجم في خلال هذه المباراة. وعلى الصعيد الآخر من نادي الفيصل راح نشوف أنه دلدوم كان يستحق النجم. هذا اللاعب الذي كان يشغل ظهير أيسر لنادي الفيصلي أجاد الدور الهجومي والدور الدفاعي والتغطية على لاعبين الجناح، حيث كان له الدور الأكبر في الحد من خطورة اللاعب شرارة، حيث عمل على إغلاق وتضييق هذه المساحات. ندخل الآن للتشكيل. تشكيلة الفريقين بالنسبة للنادي الفيصلي اعتمد على تشكيل 4-2-3-1 بتواجد الحارس عبد الله الزعبي، ومن أمامه أبو زريق وأنس بني ياسين، وكان ظهير يمين عدي زهران، وظهير يسار اللي هو دلدوم. في الخط الارتكاز يتكون من الثلاثي يوسف أبو جلبوش وخالد زكريا ونزار الرشدان، فيما شغل الجناح الأيمن اللاعب يوسف الرواجدي، والعرسان الجناح الأيسر، والمهاجم الصريح كان المهاجم عبد الله عوض. فيما اعتمد الرمثة على التشكيل أيضا 4-2-3-1 بمالك شلبية لحراسة المرمى، ومن أمامه مهند خير الدين وهادي الحوراني ويوسف أبو جزر والمناصرة، فيما كان خط الارتكاز تكون من اللاعب مصطفى اللحام، فيما لعب بلاعبي ارتكاز سالم الخزاعلي وكولوبالي، ومن أمامهم مصعب اللحام، وعلى جناح الأيمن كان محمد أبو زريق شرارة، وعلى الجناح الأيسر حسان الزهراوي، فيما كان المهاجم حمزة الدردور. ندخل الآن إلى الحالات وبالأخص الحالات الهجومية والفرص لكلا الفريقين، وراح نبدأ أولا مع نادي الفيصلي اللي بدأ الربع ساعة الأولى بالضغط على نادي الرمثة وسنحت له العديد من الفرص. وكانت الفرصة الأولى كما نشاهد في الدقيقة الثالثة بعد عرضية من اللاعب العرسان إلى الجناح اليمين يوسف الرواجدة، إلا أنه اللاعب لم يحسن التصرف بالكرة وتصدي رائع من قبل اللاعب مالك شلبية. توالت الفرص لنادي الفيصلي وتسديدة من اللاعب نزار الرجدان في الدقيقة السابعة حادت قليلا عن مرمى نادي الرمثة. وفي الدقيقة الثامنة المباراة كانت التصويبة الرائعة من قبل دلدوم، ولكن تصدي شلبية لها كان في الوقت المناسب. وتابع الفيصلي ضغطه على نادي الرمثة، وزي ما حكينا سابقا سنحت له العديد من الفرص. كانت هذه إحدى الفرص الذي لم يحسن اللاعب خالد زكريا تصويب الكرة داخل الشباك، وتصدى لها اللاعب أيضا حارس مرمى الرمثة، وبذلك تصدى لأربع فرص محققة أول 9 دقائق، والتصدي الخامس لكرة العرسان. نادي الرمثة دخل أجواء المباراة في الدقيقة 28، وكان أول وصول له من خلال تصويبه عن طريق اللاعب الزعبي، إلا أنه تصدى الحارس له الزعبي حارس مرمى نادي الفيصل أيضا بنفس الطريقة. زي ما احنا شايفين الوصول الأول كان لنادي الرمثة، أول لنادي الفيصلي عن طريق اللاعب عبد الله خالد عوض، حيث لم يحسن التصرف بهذه الكرة ووضعها في الشباك وطالت الكرة عن قدمه. قابلوا اللاعب شرارة في الدقيقة 42 زي ما احنا شايفين بتسديدة من خارج خط ال 18، إلا أنه الحارس عبد الله الزعبي كان إلها بالمرصاد لينتهي الشوط الأول بتعادل السلبي بين الفريقين. الشوط الثاني كانت الفرصة الأولى في الدقيقة 54 عن طريق عبد الله خالد عوض، اللي وضع الكرة تسديدة قوية، ولكن تمركز الحارس كان إلها بالمرصاد وأبعدها إلى ضربة ركنية. نشوف التمريرة الرائعة من اللاعب صيصة، واجه الحارس ولكن تصدي والحارس كان في الموعد.
قابلوا الرمثة في الدقيقة 59 بكرة ثابتة عن طريق شرارة حادت عن المرمى. وفي الدقيقة 67 كان هناك تسديدة للاعب العرسان بعد تمريرة رائعة أيضا من اللاعب صيصة، إلا أنه كان لها الحارس شلبية بالمرصاد ليعلن تصديه السابع خلال هذه المباراة. قابلوا اللاعب مجد الزعبي في تصويب الكرة، ولكن عبد الله الزعبي من فريق الفيصلي حارس مرمى الفيصلي كان لها بالمرصاد وبعدها إلى ضربة ركنية. راح نشوف الآن قصة هدف نادي الفيصلي. بدأت القصة من خلال استخلاص الكرة من اللاعب محمد طنوس من منتصف الملعب زي ما احنا شايفين، ومن ثم تمرير الكرة إلى المهاجم الذي كان يتمركز بين لاعبين نادي الرمثة، بحيث استلام الكرة والدوران. نشوف اللاعب العطار الجري في المكان المناسب وتمرير الكرة في الوقت والمكان المناسب ليسجل الهدف من اللمسة الأولى وبدون أي فلسفة. راح نشوف الجول كمان مرة، نشوف اللاعب عبد الله العطار والجري بالمكان السليم وتمريرة رائعة من اللاعب السعودي عبد الله. هذا الهدف أيضا راح نشوفه كمان مرة. طبعا يحسب هذا الهدف انه هو ثلاثي البديل اللي نزل خلال الشوط الثاني، سواء كان محمد طنوس السعودي مجدي العطار. كنا نتوقع ان يكون هناك ردة فعل لنادي الرمثة على هدف الفيصلي، ولكن على العكس من ذلك كانت ردة الفعل لنادي الفيصلي اللي حاول تسجيل الهدف الثاني. وراح نشوف الفرصة الآن عن طريق اللاعب عبد الله سعودي بعد تمريرة من اللاعب العرسان، إلا أن الكرة اصطدت بالحارس أو بالقائم وذهبت إلى خارج المرمى. لتنتهي المباراة بفوز نادي الفيصلي بهدف مقابل لا شيء وينتقل إلى دور الثمانية، حيث شهدت المباراة تفوق واضح لنادي الفيصلي الذي أضاع العديد من الفرص على مدار شوطي المباراة، حيث يحسب للمدير الفني محمد عقيل قراءته الفنية الجيدة لنادي الرمثة، وكانت تبديلاته في الشوط الثاني في مكانها، حيث ساهم الثلاثي البديل في صناعة الهدف والتسجيل، والذي بدأ من لاعب الارتكاز طنوس كما ذكرنا إلى المهاجم سعودي عبد الله، وكانت له تمريرة حاسمة عن طريق اللاعب القادم من خلف اللاعب العطار. كما ذكرنا سابقا لم يسمح النادي الفيصلي لنادي الرمثة أن يلعب بأسلوبه الهجومي، كما ذكر مدربه خلال المؤتمر الصحفي بأنه سوف يلجأ إلى الأسلوب الهجومي. في نهاية هذه المباراة بنحكي مبروك لنادي الفيصلي فوزه على شقيقه نادي الرمثة، بنحكي هارد لك لنادي الرمثة، على أمل أن نراكم في مباريات قادمة. نتمنى منكم دعم القناة والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.